مانيش باش نطول. C'est un choix purement tactique par rapport aux quatre matchs. ما تحرفوليش كلامي. Par rapport aux quatre matchs اللي تواجدت فيهم انا مع المنتخب، اثنين الاولانيين ما شاركش فيهم يوسف وكان مصاب، قعد معنا وحتى رحله المغرب عملها. وبعد جا ماتش جزر القمر اللي لعب فيه وبدلناه، وبعد الماتش نتاع غامبيا، قبله غامبيا وجزر القمر، bon جزر القمر aller-retour، اللي وقع استبدال. صراحة في تقييمي أنا المردود يوسف عامة، كي نحكي مردود راهو نحكي مردود بدني ومردود فني ومردود تكتيكي، بعيد برشا عن اللي نجم يقدمه يوسف المساكني للمنتخب. وما نحبش نستعمل، ما نعرفوا قيمة يوسف وشنو هو يوسف مدى 10 و 12 سنة، وش عطاه للمنتخب وش عطاه للفرق اللي لعب فيها، سواء الترجي ولا العربي القطري تو ولا اللي تحب انت. Donc اكتفي بالقول ان يوسف بعيد على المستوى اللي نجم يقدم فيه الإضافة اللي نراها أنا شخصيا كمسؤول على المنتخب، وأكتفي بذلك. Donc ما فما حتى mesure disciplinaire ولا حتى approche أخرى par rapport ليوسف. ما نساوش اللي هو قائد نتاع فريق.